السلام عليكم، كيف حالكم؟ ان شاء الله طيبين. معكم مالك ومعكم مين؟ نانا. اليوم عندنا تحدي، شوفوا الحلاوة شايفينه؟ بابا ها شوف، هذا تفاح وهذا فراولة. صح عليك يا حبيبتي. اليوم نبي نسوي تحدي بيني انا ولولو. بابا اسمع، طبعا في حلاوة حامض وفي حلاوة مرة حلو، يا رب تطيح لولو بالحلاوة الحامض. ها يا حبيبتي. انا اقول خلاص يلا نشوف الحين، يلا يلا نبدأ الحين. انا ابي هذا. تبين هذا؟ يلا نشوف الحين، يلا. انت تجربين هذا؟ يلا انا بجرب هذا، يلا نشوف هذا. يا الله الكيس مرة قوي، لازم نفكه. فكيته، شوفوا كيف شكل الحلاوة، شايفين؟ بالغطاء. انا بابا ذوق. أوه، لا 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 لا، انت حقك هذاك، يلا ذوقي ذوقي ذوقي. لا ذوقي ذوقي، مرة حلو. حلو. شوفي في هنا، شايفين؟ هنا نغمس فيه كذا. ها. اوه انكب. اوه ما سكرته زين، والله حرام. المفروض نسوي فيه كذا كذا، نرجع نفس الرضاعة، بعدين نقول كذا. مرة حامض يا لولو، كيف اكلتيها انت؟ انا كلت هذه مرة حامضة والله، انا ما ابي هذه. خذ الفراولة. ناخذ فراولة؟ إيه. يلا نبي نجرب الفراولة. طيب انت يلا جربي هذا انت اول. ايوه طفاية حريق. يلا يلا حطي على فمك، يلا. اصبري. كذا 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 كذا، خليني ابخ عليك انا. يلا. لا ما فكتيها كذا كذا. ايوه كذا، اصبري. وبعدين اتوقع انها كذا، يلا. ها؟ يلا يلا اعطيني، يلا. يا الله وش الطعم هذا؟ طعمه مرة غريب. مرة غريب. والله مرة غريب الطعم. طيب نجرب الحلاوة هذه. حتى أنا بجرب الحلاوة هذه. تجربي الحلاوة؟ ترى هنا واحدة لولو فكت الحلاوة حقتها وأنا جلست. أصبر لولو. أوه. يا فكيت أنا هذا. فكيت ملح. احلفي. خلينا نشوف. طيب أنا يلا شوف، لازم نغمس الحلاوة هذا كلها تغميس في تغميس. لا حلو، هذا حلو. أنا والله كنت متشائم منه، بس الصراحة طلع حلو. بابا. لا هذا يا هذه حلوة، هذه مرة حلوة. هذا حلو. لا هذا مو حلو. لا ما هو حلو هذا، لا لا. ايوه. بابا الحين برش فمك. تترشين فمي؟ ايه. لولو تبيني اجربها مرة ثانية؟ والله مو بزين والله. والله مو بزين، والله مو بزين. احطه هنا. هذا والله العظيم مو بزين. لا شوف. لا يا لولو، لا هذا خلاص اسمه زبالة والله. لا. هذا ما يصلح والله. لا والله ما يصلح. والله لا. نجرب آخر حلاوة. أوه في حلاوة هنا يا لولو. في حلاوة بعد هنا وهنا. حلاوة. أوه صح، هذا علك ولا حلاوة؟ لا علك هذا. نجرب العلك آخر شيء. نجرب الحلاوة هذا. أنا هذا. شوفوا هذه اللي داخل الشنطة، شايفين؟ دقيقة. أوه شوفوا نفسي لولو، شايفين؟ خليهم يشوفون، خليهم المتابعين يشوفون. شايفين؟ هذا اللي داخل. هذا ايش؟ ما ادري، شيء غريب. يلا نجرب نجرب. بابا خلينا نحط هذا، نحط هذا وندوق. لا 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 تحطين هذا. شوفوا كيف شكلها. اصبروا، ها شايفين؟ مرة غريب. تقل قهوة. كندر. الشوكولاتة البايخة هذه. الحمد لله على النعمة. هاي شوكولاتة مرة طعمها بايخ. ايش رايك نحط هذا مع هذا؟ نحط هذا ايش؟ هذا يفقع بالفم اللي بالشنطة. لساني بدأ يتفقع. من الأشياء باقي. هذا الشيء العلكة طبعا. خلصنا لولو ترى، جرب العلكة. طعم العلكة هذه بالهيل، والله علكة غريبة لكن تمشي. امسك العلكة.